السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ انا لولي ومعاكم من قناة لولي تشانل. والنهاردة هوريكم طريقة حفظ الطماطم، بس مش في التلاجة ولا في الفريزر. هنحفظ الطماطم في بطرمانات وهنحطها في المطبخ. ازاي بقى؟ اول حاجة بجيب الطماطم وبغسلها طبعا، وبعدين بقطعها اي تقطيع عشوائي، وبعدين بحطها في حلة وبحط الحلة دي على النار وعليها شوية مية صغيرين جدا، وبسيبها تغلي لحد ما توصل للشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعدين بضربها في الخلاط اكني هضرب طماطم نية عادي، بس الطريقة دي احسن بكتير لانها هتطول عمر الطماطم معايا، وكمان هتبقى اتقل ومش هيطلع منها اي هادر خالص. هبتدي بقى ان انا اضرب الطماطم كده واصفيها بالطريقة العادية جدا. احسن حاجة ان انتوا تصفوها، ما تسيبوهاش بالبذر اللي فيها او اي حاجة، لان ده هيتعب معدتكم. وبعد ما هصفي طبعا كل الكمية اللي معايا، قدامكم خطوتين: يا اما ان احنا نحفظها في اكياس ونحطها في الفريزر، وممكن ترجعيها تاني على النار بعد ما اتضربت تتقل اكتر، يا اما بقى هنعبيها في البطرمانات زي ما هوريكم دلوقتي. انا طبعا معايا البطرمانات اللي انا بحوشها من صلصة، من مربى، من اي حاجة، وبغليها. يعني بجيب بقى حلة واحط فيها مية واسيب المية تغلي على النار، وبعدين بنزل فيها كل البطرمانات اللي معايا والغطيان بتاعتها. انا طبعا الخطوة دي بعقم فيها البطرمانات. بعدين بطلعها باي حاجة عندي، زي مثلا اي ماسك عندي او كبشة او اي حاجة، اطلع بيها البطرمانات واسيبها تتصفى برا. وبعدين احط قمع زي ما انتوا شايفين كده، وابتدي اعبي فيها صلصة الطماطم اللي انا ضربتها في الخلاط من شوية. وطبعا وانا بقفل بقى الغطا بتعمل تكة. التكة دي تكة الامان اللي هتحافظ على الطماطم ان هي تقعد معايا بالشهور ما يجرالهاش اي حاجة. مادام سمعتي تكة الامان دي وانتي بتقفلي البطرمان، يبقى انتي عقمتي البطرمانات كويس جدا. وما تخافيش ابدا انك تسيبيها في المطبخ في اي مكان عندك خارج التلاجة، هتقعد معاكي مش هيحصل لها اي حاجة ان شاء الله. وبكده انا اكون خلصت. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة، وان شاء الله تجربوها وهتعجبكم جدا وهتنجح معاكم. ودي الصور البطرمانات زي ما انتوا شايفين كده بعد ما خلصت كل الكمية اللي معايا.